السلام عليكم. اليوم غنديرو لو تي بي ديال ماشي لو تي بي مي المهم لو تي بي ديال لود بالانسر. نقسمو لا فيديو على جوج مرات. المره الاولى غنديرو لي ماشين فيرتوال والمره الثانيه غندخلو لود بالانسر. غنديرو بحال هاد لو شيما اللي رسمت دابا. عندنا دي فيزيتور كيتكونيكطاو لون ادريس اي بي بوبليك دو ليكستيريور تيبغيو يتكونيكطاو لو سيت ديالنا، وكاين واحد اللود بالانسر اللي كيصيفط مره لا روكيت مره لو سيت 1 مرة كيصيفطها لو سيت 2 على حسب اللود بالانسر وعلى حسب الالغوريثم ديالو. دونك هنا هذا لو سيت 1 وهذا لو سيت 2. حنا في الفيديو الاولى غنصايبو سيت 1 و سيت 2، من بعد في الفيديو الثاني عاد نزيدو اللود بالانسر ونديرو له لا كونفيغوراسيون. نبداو على بركة الله، ندخلو للبورتاي. اول حاجه غنديرو الافيلابيليتي سيت، حيت كيف قلنا لا افيلابيليتي راه كاين ثلاثه: الافيلابيليتي سيت، الافيلابيليتي تنكرر الهضره باش تحفظ دغيا، الافيلابيليتي سيت، الافيلابيليتي زون والسكيل سيت. الافيلابيليتي سيت اللي غنديرو سي كو كاين فيها جوج ديال لي بارامتر، كاين الفولد دومين والابديت دومين، يعني لا في ام ديالنا فينا راك، وهذاك لو راك ولا فينا داتا سنتر، وهذاك لو داتا سنتر شحال فيه، شحال على شحال ديال لي راك غيفرقهم ليا، غيفرق ليا لي في ام ديالي. نحط لا في ام في لافيلابيليتي سيت، وهذيك لافيلابيليتي سيت تنقول ليه مثلا فيها الفولد دومين 3، يعني يقدر يحط لي لا في ام الاولى في الراك الاول، نزيد له في ام الثانيه غيحلوها ليا في الراك الثاني. الراك الثاني عنده الدو ديالو بوحديتو، عنده مثلا لي سويتش ديالو تا هما الدو ديالهم بوحديتهم، سويتشات بوحديتهم، الروتورات ديالو بوحديتهم. والراك الاول تا هو الدو ديالو بوحديتو، لي سويتش ديالو تا هما بوحديتهم مختلفين. حتى الا طاح لو سيت الاولاني اللي كاين في الراك الاولى كيبقى السيت الثاني في الراك الثانيه اللي عندها الدو ديالها بوحديتها. وكاين ابديت دومين، الا درت شي ابديت في الاو اس كندير لابديت المره الاولى في الافهام الاولى، عاد كنتقل للثانيه، عاد كنتقل للثالثه، يعني ما كنطيحش كلشي في دقه واحده، كنبدا في الابديت ديريكتومون. تقدروا تشوفوا لافيلابيليتي سيت و لافيلابيليتي زون في لي فيديو اللي درت قبل. دونك نبداو نديرو اون ماشين فيرتوال، نقولوا له كرييت فيرتوال ماشين. بالنسبه لا كرياسيون دابا خاصها تولي شي حاجه سامبل، ماشي شي حاجه صعيبه. هنا قال لك دير لي الريسورس جروب، يعني كتنظيم. غندير نكري واحد الريسورس جروب جديده، نقول له كرييت نيو. دونك غنسميوها resource group resource group لا resource group load balancer intranet. نديرو سيت ويب، هكا ديال التسميه ديالها في هاد الريسورس جروب. يعني هاد لو جروب هذا غنحطو فيه لي في ام ديالنا ونحطو فيه اللود بالانسر ديالنا. ندير الضوء كريو لا في ام، نسميوها بحال الصوره اللي درنا هنايا، سيت تيري 1 سيت تيري 1. نخليو هنا الافيلابيليتي اوبشن، نديرو له افيلابيليتي سيت. هنا كيقول لنا الافيلابيليتي سيت غتكرييها ليا. ندير وحده جديده حيت ما عندنا حتى شي وحده. هنا كيف كتلاحظوا ما عطانيش لافيلابيليتي زون، حيت ما هاد السنترال الصوت سنترال يو اس ما فيهاش. الا بدلنا البلاصه مثلا نديرو ويست اوروب مثلا، هنا هي عطاتنا كيف كتلاحظ. دونك نختارو لوروب، نمشيو لوروب، ولا سنترال يو اس. سنترال يو اس فيها كلشي تقريبا. هاي الافيلابيليتي سيت و الافيلابيليتي زون. دونك هنا ما عندناش اون افيلابيليتي، نكريوها، نقولو له حطها لينا افيلابيليتي سيت ديال لو سيت ديالنا، لو سيت ويب.
الفولت دومين يعني لي راك النومبر دو راك اللي غادي يكونوا في كل وحده فيها الضو ديالها بوحديتها غيكونوا جوج، اولا نديرو له 3 ولا حنا نديرو غير جوج ما عندناش بزاف. الابديت دومين نخليوها 5 باغ ديفو ماشي مشكله ونفاليديو اوكي. لو اس اللي غيكون عندنا اختاروا لو اس اللي عجبكم لو بلو سامبل. انا غنختار ويندوز سيرفر داتا سنتر نديرو 2000 ولكن باش ما ياخذش لينا بزاف 2019 ماشي مشكل ناخذ 2019 سي بي يو ناخذ لنا واحد نعطيو لي نوم يوزاتور نعطيو السميه ديالي فوالا نحلو لو بور ار دي بي نحلو لو بور اتش تي تي بي صافي نقولو له كريي لينا لا في ام ديالنا. هو maintenant il est en train de créer راه كيصايب لا في ام. هنا تيعطي واحد لو ميساج قال لك راه الار دي بي راه فيه مشكل سيكوريتي دونك ماشي مشكل. دابا صايبنا لا في ام الاولى نمشيو ندوزو لا في ام الثانيه نخليوه خدام راه هو تيخدم اون اريير بلون وحنا نمشيو للفي ام الثانيه نقولوا له لا في ام الثانيه. لا في ام الثانيه تجينا ساهله حيت ديجا صايبنا حنايا لافيليبيليتي والريسورس جروب وداكشي صايبناه. نقول له كريي لي لا في ام اش من ريسورس جروب هي اللي كنا صايبنا في الاول نفس لا ريسورس جروب. الا درتيها في بلاصه اخرى راه ما غاديش تخدم لك ما غتلقاهاش ما غاديش تخدم لك اللود بالانسين خاص تكون في نفس لومبلاسمون. دونك سيت تيغي 2 لومبلاسمون فين درنا يو اس نو ماشي اليو اس اس درنا سنترال يو اس نديرو بحال هكا فوالا ايسي هنا لافيليبيليتي 7 وهنا كنلقاو لافيليبيليتي. الا اختارينا اون اوتر ريجيون ما غنلقاوش لافيليبيليتي 7 اللي كريينا حيت حنا كرييناها في واحد الداتا سنتر في واحد البلاصه. هانتوما كيف كتشوفوا حنا اخترنا لافيليبيليتي 7 ما كاين والو خاصك تختار نفس لا ريجيون نفس البلاصه حيت هو كيمشي عند الداتا سنتر بريسيزمون تيقول له دير هاد السيد لا في ام لا كريا كل وحده حطها ليه في جهه ما تحطهمش ليه في نفس الراك في نفس السيرفر. وهادشي تنقولوا الا طاح لو سيرفور الا طاح لو راك ولا هادشي ما كيطراش عندهم هادشي حنا كنسرحوا بالخيال ديالنا وصافي. دونك ها حنا مشينا سنترال يو اس فين كرينا لافيليبيليتي 7 ديالنا ها هي بانت لينا وهنا غادي نكري ناخدو لا طاي هنا قال لي لا طاي لي حيت السبسكريبشن ديالي ما كتسمحش ليا size supported by availability set do not match this size selected for this virtual machine size supported. حنا غادي نبدلو لا السايز دونك اون فا شونجي السايز نعطيو غير سي بي يو واحد نختارو فوالا نديرو يوزر نيم مود باس نفتحو لي بور اللي قلنا ار دي بي ولا اتش تي تي بي كرييت وملي كتكريا لينا بحال دابا لا ماشين فيم الاولى تكريات غنمشيو ندخلو ليها ونانستاليو فيها 2 اس. دونك هادي لا في ام ديالنا ها لادريس اي بي ديالها غنكوبيوها ونحطوها في الرسم ديالنا. هادي لا في ام الاولى نجيو هنا نقولو له ها لادريس اي بي اللي تعطات ليها وغندخلو ليها ونسكونيكتي ليها تاك بالار دي بي باش نزيدو فيها لو سيرفيس 2 اس تاك نتيليشارجيو لو فيشي ار دي بي ولا حنا غندخلو ديريكتومون بالام اس تي اس سي ونتكونيكتو لادريس اي بي نديرو له كونيكتي ندخلو لي زيدونتيفيون ديالنا باردون درت المود باس غلط نعاود هكا
دونك هذا لادريس اي بي الاولى. غنشوفو لو سيت يكمل لينا باش نديرو لادريس اي بي الثانيه. ندخلو للانترفاس، نشوفو نرجعو للانترفاس، نمشيو للفي غنلقاو غير في ام الاولى سيت 1، الاخرى مازال كتكري لي اون كور دو كرياسيون. ها هي دونك مازال. دونك ندخلو هنايا غيتفتح لينا السيرفر ماناجر، وغادي نزيدو لو رول 2 اس باش 2 اس هو لو رول اللي كيعطينا البلاصه فين كنحطو لو سيت ديالنا. اوكي دونك نجيو لماناج هذا حيت لو اس بلونغلي اللي عطانا هكذا مازال كيدير كيشارجي. دونك نتسناو شي شويه حيت الكاركتيرستيك ديال الماشين قلال اون تيرم دو سي بي يو و دو رام، حيت السبسكريبشن ديالي ما فيهاش بزاف. دونك غنجيو هنا نسيليكسيونيو 2 اس ويب سيرفر 2 اس، يزيد لي دي فونكسيوناليتي. نيكست فوالا لي فيتشر نيكست. دونك حنا كنقولو له انستالي ديريكتومون. En attendant l'installation غنمشيو نشوفو لا في ام الاخرى واش تكريات ولا مازال. ابارامون ما تكرياتش، يمكن دزنا لاباج دونك غنزيدوها كريوها. نختارو ressource جروب، ها هي نزيدو نهبطو نمشيو لو نون ديال لو سيت 2 سنترال يو اس. فوالا availability set، نختارو هذا، نبدلو السايز ديال لا ماشين ديالنا. لا غام غادي ندير هادي، ونختارو هادي. l'OS ديالنا اختاريناه، le nom d'utilisateur, le mot de passe, le RDP ou le HTTP, create, voilà, process validé. دونك نديرو create. هنا كيعطي البرايس ديال لا في ام ديالنا، اختارينا ستاندرد دي اس 1 في 2. دونك نرجعو لا في ام ديالنا الاولى، هو سالا لانستالاسيون ديال 2 اس. ندخلو ل 2 اس نشوفو لو سيت ديالنا نبيرسوناليزيوه، نمشيو للانترفاس دادمينستراسيون ديالو انترنت انفورميشن. دونك هنا تنجيو لو سيت، هنا غنديرو له اكسبلورر كيف شفنا المره اللي فاتت. كنجيو لو سيت ديالنا اوبن خلينا بالنوت باد باش نتيستيو بعدا لوكالمون. تنجيو هنا نديرو لوكال هوست ولا تنديرو لادريس اي بي ديال لا ماشين ديالنا. دونك لوكال هوست، فوالا. نبدل نكتب فيه سيت 1 باش يبان لينا، نديرو لا باليز سانتال وندير له لا بوليس، نكبرو له الكتابة، نكتبو سيت
site 1 نسدو لا باليز صافي ونسدو سنتر ماشي بالضرورة نسدوها ولكن حنا غنسدوها نديرو واحد لو سو دو لين نسجلو actualiser. دونك نقدروا كاع نتكونيكطاو ليه حتى بلادريس اي بي بوبليك اللي خدينا هنايا. ها هو دخل حتى من ليكستيريور سون بروبليم. دونك لا ماشين الاولى راها مزيان نسدوها صافي. دونك لا ماشين هادي صافي بارك علينا نسدوها ماشي مشكل نحيدو الريموت ديسكتوب. خصنا ندخلو دابا لا ماشين الثانيه ونكونفيغوريوها بحالها حتى هي نديرو فيها ان سيت ونكتبو فيه سيت. فوالا ها هي كملات انستالاسيون كنا درنا فيها 2019. فوالا تكونيكطاو بالار دي بي هاك دونك كنتيليشارجي الفيشيو نجيو الاوفر فيو وغناخدو لادريس اي بي بوبليك ديالنا حيت هادي سي اون ادريس اي بي بوبليك ديناميك كتبدل نديرو هنايا تاك تاك. فوالا كتشوفو لي زادريس مختلفين. دونك نتكونيكطاو لهاديك لادريس. فوالا ندخلو لو نون دوتيليزاتور ديالنا نتكونيكطاو ليها وغنزيدو لو سيرفيس 2IS ونديرو سيت 2. اللي ما فهمش شي حاجه في لا فيديو يقدر يكتبها لي في كومونتير غنجاوبو عليها. نقدر نكون نقصت شي حاجه ولا ما قلت شي حاجه قولوا لي في الكومونتير وغنعاود نرجع ليها. حنا الهدف ديالنا هو نديرو هاد لو شيما هادي. حنا دابا في الفيديو الاول درنا هاد لابارتي هادي هاد لابارتي. في الفيديو الثاني نديرو لابارتي الاخرى. دونك السيرفر ماناجر هاهو تفتح باش نتيستيو اننا راه ما كنتكونيكطاوش لو سيرفر ويب في هاد لا ماشين. نكتبو لوكال هوست غادي ما يعطينا حتى شي حاجه حيت مازال ما انستاليناش 2IS. دونك هنا باقي ما كاين والو نتسناو شي شويه بين ما خلينا نعطي باج انتروفابل ولا شي حاجه بحال اوكي. دونك كيف كتشوفوا والو. نجيو الماناج اد رول نيكست نيكست. سهله الانستالاسيون ديال السيرفر ويب. install دونك هنا le load balancer c'est un service هو اللي غيكون اللي عندنا ديجا في البلاتفورم ازور. دونك هو هذا لود بالانسر. حنا غنشوفوه في لا فيديو الجايه اللي كيسهل لينا الماموريه ديال الباسكولمون ما بين ان سيت و ان اوتر. الا مشى شطاح الاول كيخدم الثاني هو اللي كيتكلف بهاد العمليه ديال ليكيليفراج دو شارج.
à travers des algorithmes soit كيدير الراوند روبين او لا كيدير شي حاجه من غير راوند روبين اكتيف باسيف ولا اكتيف هو على حسب الالغوريثم ولكن في الغالب كيشوف هو بحال شكل دي هارت بيت كيساب دي هارت بيت لا في ام كيشوفها واش فايقه ولا ما فايقاش الا كانت فايقه كيلوح لها لا روكيت ما كانتش فايقه كي ابخي ان سيغتان طون كيلوح الاخر حنا غنشوفوا هادشي في الفيديو الجاي نتسناو هذا يكمل الانستالاسيون فوالا هو نورمالمون راه كملها لو سيت راه كاين مصاوب فوالا راه كمل دونك نصغرو هادي نمشيو نديرو موديفيكاسيون لو سيت نكتبو فيه سيت 2 هذا هو السيت نيميرو 2 كاين سيت 1 و سيت 2 يعني غيكون فيهم نفس لو سيت نفس الكونتوني غير هو ملي الا مشى طاح لينا واحد الاخر كيخدم لوتيليزاتور ملي كيجي تكونيكتا ما كيتكونيكتاش لادريس اي بي واحد ولا جوج يقدر يتكونيكتا ليهم ديراكتومون ولكن حنا غنقولوا له تكونيكتا لواحد لادريس اي بي بوبليك اللي غنصايبوها وغيبدا يتكونيكتا ليها واللود بالانسر هو اللي غادي يديفيني لمن فين غتمشي l'utilisateur عند من غيمشي. Donc on va centrer, نديرو center, نديرو H1 ونكتبو web site 2. Sauvegarder, ok, fermer, stop, savez, maintenant développer. Pareil pour le serveur manager, tester le site DNA, actualiser. Voilà, donc site 1. Et là, je show, on a deux sites maintenant, site 1 ou site 2. نقدروا ندخلوا لهم حتى من الاكستيريور من هنا نكتبوا لادريس اي بي ديالهم وندخلوا لهم مثلا هذا نديرو له 23 110 101 113 103 101 113 103 هو دخل. ولو سيت الثاني هذا سيت 2 نشوفو سيت 1 ناخدو لادريس اي بي ديالو فوالا فوالا سيت 1 و سيت 2 سيت 1 سيت 2 سيت 2 تا هو خصنا نديرو له ماجيسكول. دونك الفيديو ديالنا انتهت نتمنى انها تكون نالت اعجابكم على فيديو على بروشين فيديو ان شاء الله مع السلامه.